السلام عليكم، كي دايرين المشاهدين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى من الله انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وبغيت نشكر المتتبعين ديالي والمتتبعين اللي انضموا للقناة ديالي جداد، شكرا من القلب الخالص. هكا كتزيدوا تدعموني باش كنوض نشارك معكم فيديوهات جداد ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم هاد الحليوه اللي كتجي غزاله، وما تنسونيش من like الفيديو. واللي اول مرة غادي يشوف القناة وعجبو المحتوى، كنتمنى من الله انه يدير لي اشتراك ويخلي معاه واحد ال commentaire ويدير لنا ال like الفيديو. اليوم جيت نشارك معكم هاد الحليوه اللي كتجي غزاله رائعة، كتخرجي منها جوج كيلات غير بعجينه وحده، ما فيها لا دقيق لا قوام بزاف، غير مقادير جد بساط. كتخرجي هاد الشكيلات اللي كيجيو معسلين وكيجيو لذاذ. غادي نخلي لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف كامل، كنتمنى من الله انكم تفرجوا فيه.